اليوم الشمس كتير حلوة والطقس بياخد العقل. قررنا أنا ورفقاتي نطلع سيران، والسيران ما بيحلى بدون أكلاته والنقريش، الكيك والفول النابت مع الكمون والحمض، والعوجة مع الملح والليمون، والسينابون والمعكرونة الباردة مع الصوص اللي بيشهي، مع رشة بهارات البطاطا والموالح. وأهم شي بسفرة السيران هي التبولة، ولازم تكون حامضة كتير. وطبعا سيران يعني أرجيلة تفاحتين بتشهي مع القهوة وشاي الكرك. حب كبير لرفقاتي اللي اجوني صدفة وأخدوا مساحة كتير كبيرة بقلبي. كل شي معن بيختلف، صوت ضحكتي وراحتي ونسبة سعادتي. بحب وجودهم بكل مكان. في نوع من الصداقات بتحسي فيها إنك لقيتي روحك، صديقة بتبقى هي الملاذ والضحكة والونس الحقيقي، بتحسي معها إنك مو محتاجة تتصنعي أو تلبسي قناع، بتشوفك بقلبها قبل عينها وبتقبل عفويتك بكل حب، بتعرف كل تفاصيلك وسندك لما الدنيا تضيق فيكي. صدقوني الصداقة اللي مثل هي رزق، وبتستاهل نتمسك فيها لأنه بتكبر معانا وبتخلي أيامنا أهون وأجمل.